جديد. الآن بخصوص المناضل العظيم الكبير الجهبذ البروفيسور الدكتور العلامة أنور مالك، أنور هدام، هو كاع كيف كيف، كي أنور مالك كي أنور هدام، كاع قسم واحد. أنور هدام البارح كان يتابع في البث المباشر وأنا لا خبر. أنور هدام كان يتابع في البث المباشر وأنا لا خبر. إذا أنور هدام وراه التعليق تاعو. أنور هدام هذا أنور هدام انشر على صفحته في الفيسبوك، قال لا خلونا نشوفوا تعليقه أمس على الفيديو اللي كان في المباشر، كان يتبع فيه في المباشر وما عنديش خبر. كي كنت.